طيارين يوم غلبوا في الفاير وصلنا غدي بويا وهم غمضة وندخل الردار بلد بغى نخرج من الدار نشوف شي طنوبيل دراني عند دخل مطار طالب حرب اللي وحدنا ولا ما عرفتش هم نخليو المطار هنا رجعوا المطار بالضربة اللي يديلي لا شي واحد ناخذ داك الشيء زين المهم عندي الحوايج دابا الحوايج باغي يضربها كنت ولا دابا يضرب فينا حنايا مازال ما تبناش قرب من المطار وهرب كان غير قتلنا أو كان واحد واحد آخر غنصفيو عليه غير ما عندناش يعني غنصفيو عليه غير يدنا ولا غنركبو في المطار وغنهربو تريبل كيل لا يضربنا ضربة واحدة هزنا على الراس وسيروا متعودوش ترجعوا متعودوش تلعبوا معايا مازال كطاري دايرة مكنحسبوش هاد البنات لي هنا دايرة راسهم اساطير وغاتس النورة ما زربت تفهمناش ناري شابين واحد دري بغا نشوف عوالي داري دابا مزيان نقلب علينا في المشا كوادرا كيل تراري مات الله يرحمه مسكين شحال باقي غير رجع نقتل هذاك اللي من هنا دومينيتينغ خفينا الجوج في نفس الضربه دابا باقي نغا 11 لا باقي نغا 10 ونمشيو نقتلو شي واحد نشوف
يلا شفناها. ها انت دابا دابا حنا راه شويه ديال نري كان صغير يحسب راسو ميت ولكن المهم غيسد عليه الزوم راه غيفهم. دراري غناخدو الدم راه عندنا الدم قليل. دراري الزوم جا علينا غنحاولو نجريو بأقصى طاقتنا. دراري الزوم كينقص لينا في القلوب وحنا ما قادرين نديرو والو. دراري يلا نخرجو من الزوم. دراري الزوم دابا حنا تابعين بلاصتو ما هو يتبعنا. نحاولو أقصى ما يمكن أننا منموتوش. شنو ما كان دابا غير سبعة حنايا دابا كنقاتلو مع الزوم باش ما يقتلناش. دابا حنا قرابين ليه. الزوم غيلحقنا بعدا غنشارجيو الدم. باقي الخمسة غنسوقو هدا غنسوقو هدا فيراري وغنهربو بيها من الزوم. لا بالي بحالا غتهرس. المهم غادي نمشيو نشوفها. هاد القبعة هي تبني غادي. ما تنساوش دير اللايك واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد.